مساء الخير. سألني أحد الأشخاص عنا على صفحة الفيسبوك مرة عن كيفية أخذ البصمة الرقمية الصوتية. يعني إذا شايفين تطبيق شازام تطبيق بتسمعوا مثلا أغنية أما بتسمعوا موسيقى معينة، بيتعرف دغري مباشرة مين صاحب هالموسيقى، مين عمل بيجيب لك يعني الموسيقى الأصلية دغري مباشرة بمجرد ما يستمع يعني بعض مقطع صغير من هذه الموسيقى أو من هذه الأغنية. كيف بيشتغل هذا التطبيق شازام؟ يعني هون بيعطينا فكرة عن البصمة الصوتية الرقمية كيف تشتغل. في إلها تطبيقات يعني كتير. البصمة الرقمية الصوتية ممكن تستخدمها أجهزة الأمن بالدولة لأنه تحفظ أصوات يعني المجرمين، أصوات الإرهابيين عندها بقاعدة بيانات معينة. بعدين إذا كان في عندها تسجيلات هاتفية أما تسجيلات صوتية مباشرة، يعني أجهزة الكمبيوتر بتقدر تتعرف على صوت هذا المشتبه به. إلها تطبيقات مثل ما حكينا نحن بالتعرف على أصوات الأشخاص بأجهزة الأمن، بالحكومة الإلكترونية. إلها تطبيقات كتير التعرف على الأصوات. إلها تطبيقات بالأوامر إنك أنت بدك تعطي أمر لهذا الكمبيوتر كيف بيقدر يستوعب الأمر لهذا الكمبيوتر. التعرف على الأصوات انه هذا الصوت يتبع لمين. بالخطوة الاولى بدك تحدد البصمة الرقمية لهذا الصوت. شو بتعني البصمة الرقمية؟